الصحة والجمال لون جديد للحياة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي وأحبائي مشاهدي قناة الصحة والجمال، أهلا بكم أينما كنتم ومرحبا بكم حيثما حللتم. معكم الدكتور أحمد عبد المنعم السلموني، محاورا ومتحدثا في برنامجنا الجميل الذي ينعش وينتمي بكم ولكم ويتجدد كل أسبوع، ألا وهو برنامج الصالون الطبي. الصحة والجمال ملك يديك، أي تاج أعز من تاجيك، قتل الورد نفسه حسدا منك وألقى دماه في وجنتيك، نصب الحسن عرشه فسألناه لمن تراه بين الفضائيات فدل عليك. معي ضيف حبيب، أخ عزيز، أخصائي الأمراض الباطنية وأمراض التغذية وسوء التغذية في المعهد القومي للتغذية، حبيبنا وأخونا وزميلنا الدكتور محمد عبد الفتاح طه. فمرحبا بك أخي الدكتور محمد في برنامجنا الجميل الذي يتجدد كل أسبوع، الصالون الطبي. أهلا بك دكتور أحمد، أهلا بحضرتك، أهلا بيك وبالسادة المشاهدين، أهلا وسهلا بحضرتك. أهلا بك. السادة المشاهدين عندهم موضوع جدا يخصهم ويهمهم، وخاصة النساء الحوامل منهن، فرجائي إلى من تكن حاملا أن ترى أرقامنا أسفل الشاشة، وسؤالنا عن ما هو جديد وما يخص كل امرأة حامل في جمهورية مصر العربية والوطن العربي. تغذية المرأة الحامل، أمراض المرأة الحامل، أسئلة كثيرة جاءني قبل أن أبدأ أو أن أخرج عليكم على الهواء عبر أثير قناة الصحة والجمال بعض الأسئلة التي أتمنى إن شاء الله أن يجيبها الدكتور محمد. أولا، الست الحامل بتزيد كم كيلو في فترة الحمل بتاعها؟ بداية أحب أحيي حضرتك، أحيي القناة الكريمة على اختيار الموضوع الهائل ده. تغذية المرأة الحامل من وجهة نظري من أهم المواضيع الحيوية اللي مش واخدة حقها للأسف على الساحة. المرأة الحامل لما بنتكلم عنها بنتكلم عن جيل جاي، بنتكلم عن أطفال بصحة جيدة أو بصحة سيئة. بنتكلم عن جيل هيمثلنا فيما بعد، جيل هيمثلنا فكريا، جيل هيمثلنا اقتصاديا، جيل هيكون زرعة للمستقبل. إذن احنا بنفكر في جيل زرعة للمستقبل، لازم نجهز أم قوية صحيا، قوية بدنيا، قادرة على إنجاب طفل سليم. لما نبدأ في الموضوع بنقول إن المرأة الحامل لازم نراعيها بكثير من الاهتمام. المرأة الحامل ما بين الإفراط والتفريط، يا إما مهملة جدا في نفسها ما بتاكلش الأكل الصحي السليم، يا إما بتسمع نصايح الست الوالدة أو حماتها كل كتير، أنت في بطنك واحد نفر تاني لازم تاكلي أكل اتنين، وللأسف دي معلومة خاطئة. في الطبيعي العلم الحديث قال إن احنا محتاجين نزود عن الغذاء الطبيعي للمرأة حوالي 300 سعر حراري. وإجابة لسؤال حضرتك، المرأة المفروض بتزيد من أول حمل لآخره لا يزيد عن 9 ل 12 كيلو جرام. ده فترة الحمل اللي هي فترة الحمل أشهر. بالظبط. التسع أشهر بالظبط. بالظبط. طيب، احنا بعض الناس بيسألونا بعض الأسئلة المهمة جدا جدا. الست الحامل تاكل ايه؟ وخاصة في الفترة الأولى من الحمل، نفسها مسدودة ومش قادرة تاكل وحاجة غريبة في جسمها، وخاصة لما يكون أول حمل بالذات. تمام. طبعا حته تاكل ايه وما تاكلش ايه من الاسئله ايضا الشائكه اللي بنلاقي للاسف فتي فيها في كثير من الاماكن، كثير من العيادات الخاصه، كثير من العاملين في المجال الطبي. تاكل ايه وما تاكلش ايه؟ بنتكلم عن غذاء صحي كامل. غذاء صحي متكامل، بمعنى غذاء بيحتوي على جميع العناصر الغذائيه المفيده للام وللطفل. احنا بنكون طفل بينمو، طفل بيحتاج كربوهيدرات، بيحتاج بروتينات، بيحتاج دهون، بيحتاج كالسيوم، بيحتاج يود، بيحتاج حديد، بيحتاج عناصر غذائيه متكامله. اذا تاكل ايه وما تاكلش ايه؟ تاكل غذاء متكامل يحتوي على جميع العناصر الغذائيه. دي اجابه عامه قد نحتاج لتفصيلها في الاسئله القادمه ان شاء الله. هم عايزين يعرفوا ايه هو الغذاء الكامل، يعني زي الغذاء الكامل مثلا بنقول مثلا بالنسبه للكربوهيدرات، بالنسبه للكربوهيدرات بنقول بنحتاج حوالي 300 سعر حراري من الكربوهيدرات يوميا. بمعنى الكربوهيدرات صوره العيش، صوره الرز، صوره المكرونه، دي من الحاجات اللي بتديني النشويات، بتديني كربوهيدرات اللي انا محتاجها يوميا. بمعنى ان رغيف العيش مثلا، الربع رغيف عيش بلدي، رغيف ابو شيلن، بيديني حوالي 80 سعر حراري. يعني انا لو زودت عن
للست الحامل عن اللي بتاخده يوميا. انا بتكلم عن الست الحامل الطبيعيه، الست الحامل اللي طولها مناسب لوزنها، الست الحامل اللي صحتها كويسه لا بينقصها حاجه ولا هي تعاني من سمنه. احنا بنتكلم عن الست الطبيعيه جدا الطبيعية. اللي بتاكل اكل صحي، بنزود لها حوالي رغيف عيش يوميا بيشمل ال 300 سعر احنا بنتكلم عليه. ايه تاني غير العيش؟ عندي المكرونه، ممكن الاربع معالق مكرونه مثلا بيدوني 80 سعر حراري، الثلاث معالق رز بيدوني نفس المقدار، البقسماط، الكورن فليكس، هذه كلها بدائل للكربوهيدرات. تمام. البروتينات بقى؟ البروتينات بنتكلم عن البروتينات، بنقول ان البروتينات مصدر هام جدا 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 لتكوين الجنين. تمام. اذا كان الكربوهيدرات هي المصدر الاساسي للجلوكوز، المصدر الاساسي للطفل علشان يتكون، اذا البروتينات هامه جدا في مرحله البناء. البروتينات هي اهم شيء او هي المصدر الاساسي لمرحله البناء. بنتكلم عن 10 جرام بروتين زياده عن احتياجات المراه العاديه في فتره الحمل. يعني ايه 10 جرام زياده؟ بقول ان كوبايه اللبن مثلا بتحتوي على 8 جرام بروتين. قبل ما نفوت اللبن، هناك معلومه بتقول انه اللبن مليء بالكالسيوم وهام جدا للست الحامل. دي حقيقه. ولكن نسبه في الحديد قليله. دي حقيقه. تمام. تحتاج الست الحامل قد ايه كالسيوم في اليوم؟ بتحتاج من حوالي 1200 ل 1300 مللي جرام يوميا. هل كوبايه اللبن تكفي؟ لا، ليست كوبايه لبن تكفي. الاقل شيء نتكلم عنه من 3 ل 4 كوبايات لبن يوميا في المراه الحامل. والحديد هنقف بس عند الكالسيوم شويه ونقول ان الكالسيوم من الحاجات المهمه جدا اللي بتعرض المراه فيما بعد لمشاكل صحيه خطيره جدا. بمعنى ان المراه مع حمل والثاني والثالث، الطفل عشان يكون عظمه، عشان يكون اسنانه، بيسحب من مخزون الكالسيوم في عظم الام. اذا بعد فتره من العمر، بعد سنين، بعد خلفت 2 3 بيجي لها لو هي مش بتاخد المحتوى اليومي للكالسيوم بتاعها، بتعاني من حاجه اسمها هشاشه عظام وضعف عام للاسف بيبقى علاجه صعب جدا. اذا النصيحه اللي بنقولها باستمرار وبنكررها في كل مكان، لازم ناخد المحتوى المناسب من الكالسيوم يوميا للمراه الحامل. تمام. الحديد بقى؟ الحديد بنقول الحديد من الحاجات اللي بنحتاجها برضو بصوره يوميه. بنحتاج حوالي 22 ملي جرام يوميا من الحديد. الحديد موجود في حاجات كثيره جدا، منها اللحوم، منها الخضروات الورقيه الداكنه، منها الكبده مثلا والاعضاء الداخليه. لكن حديثا قالوا بلاش نكتر من الكبده. يعني ايه بلاش نكتر من الكبده؟ دايما الام بتقول لبنتها كلي كبده كتير. الحديد مهم جدا لتكوين كرات الدم الحمراء للام والجنين، الدوره الدمويه من المشيمه للام. الحديد موجود في الكبده بصوره عاليه، لكن الكبده ايضا مليئه بفيتامين الف. فيتامين الف لما بيزيد عن حده قد يسبب تشوهات للجنين. اذا انا بنصح الام بوجبه كبده مره اسبوعيا، نقول كافيه جدا. طيب احنا اتكلمنا على الكربوهيدرات، واتكلمنا عن البروتين، واتكلمنا على بعض المعادن اللي هي زي الحديد، نتكلم على بعض الفيتامينات بقى. ايه اللي تحتاجه الست الحامل في فتره حملها من فيتامينات؟ جميل. احنا لو اتكلمنا هنتكلم عن حاجه مهمه جدا وهي اليود. انا شرفت من اسابيع قليله كان في حمله قامت بها منظمه الصحه العالميه بالاشتراك مع المعهد القومي للتغذيه للتوعيه بالملح اليودي. اليود من الحاجات المهمه جدا التي تقوي وتعمل على بناء الجهاز العصبي للطفل. اليود في مرحله الحمل في فتره الام وهي حامل مهم جدا في تكوين الجهاز العصبي. نقص اليود بيؤدي الى مشكله خطيره جدا ومشكله غير مرتجعه. يعني ايه غير مرتجعه؟ انا ما بعرفش اعالجها. نقص اليود بيؤدي الى تخلف العقلي. التخلف العقلي من المشاكل الضخمه جدا، المشاكل اللي بتعاني منها الاسره بالكامل طوال عمرها. اذا انا بحمي نفسي وبحمي الام وبحمي مجتمعي بقليل من الملح اليودي، قليل من الاغذيه التي تحتوي على اليود زي البيض، زي الخضروات اثناء فتره الحمل. اليود اتكلمنا بنقول اليود مهم جدا. اهم مصدر اليود الموجود عندنا كلنا الملح اليودي، ونتجنب كثيرا وبنحذر من الملح السايب. الملح السايب ملح ما فيه يود، ملح كثير التعرض للتلوث. بحمي نفسي بالكيس الملح المقفول، كيس الملح اللي عليه علامه اليود. تمام. بعض الستات بيقول لك لابد من استخدام فيتامين دي او عشان يساعد على امتصاص الكالسيوم. تمام. او بيقولوا لازم من استخدام الفوليك اسيد، وخاصه في الثلاث شهور الاولى من الحمل اللي بيسموها فيرست ترايبستر. هل الفوليك اسيد ده بيمنع نوع من انواع بعض النساء اللي بتشكو من من الاسلاب او السقوط المتكرر معاهم؟ وايه فايده الفوليك اسيد او حمض الفوليك مع النساء الحوامل في الاشهر الاولى؟ احييك على السؤال الجيد جدا، سؤال ممتاز، لان الفوليك اسيد دايما بنوصي بيه
حتى كأقراص في فترة الحمل. الفوليك أسيد من الحاجات المهمة جدا التي أيضا مسؤولة عن تكوين الجهاز العصبي للطفل. الفوليك أسيد بنوصي بيه دايما، بحمي طفلي من مخاطر ومشاكل أيضا التي تحدث في الجهاز العصبي، بنقول عليها سباينا بيفيدا، الأنبوبة العصبية للطفل. تمام. الفوليك أسيد لازم بديه في صورة أقراص، لأن المحتوى الغذائي قد يكون غير كافي في الحمض الفوليك. بحتاج يوميا حوالي 600 مايكرو جرام فوليك اسيد للام. فوليك اسيد. تمام. معانا بعض الاسئله كانت جات لنا قبل ما نطلع هوا، هنجاوب عليها طبعا، ونتمنى الدكتور محمد يدينا الاجابات السليمه او يعطينا الاجابات السليمه لبعض النساء الحوامل اللي بيسالوا عن بعض شكواهم واللي بيهمنا طبعا ويهمنا ايه. معايا رحاب جمال عبد المنعم اللبودي من سلمون طيمه سوهاج، عروسه جديده وحامل لها 3 شهور، ولكن للاسف بتشكي باستفراغ باستمرار. جميل. ممكن نعرف من حضرتك بقى ايه هو سبب الاستفراغ، وايه العلاج الطبي الصحي، وايه الاغذيه اللي ممكن تاخدها في الفتره دي؟ طبعا احنا بنهني رحاب ونقول لها الف مبروك. طبعا بنهني كل بنت مقبله على فتره الحمل، كل ام حامل ندعي لها ان شاء الله تقوم بالسلامه. مشكله القيء، مشكله الغثيان، هي مشكله متكرره، مشكله موجوده مع كثير من النساء الحوامل. بننصح ببعض النصائح لتجنب هذه المشكله وتقليلها. اول حاجه بنقول لو سمحتي ابعدي عن الاكلات الدهنيه، ابعدي عن المقليات، لو سمحتي وزعي وجباتك، ما تاكليش وجبه واحده في اليوم وخلاص، وزعي وجباتك من 3 ل5 وجبات يوميا في اليوم. بقول لحضرتك لو سمحتي الفطار يكون بعد الاستيقاظ بحوالي ربع ساعه، ما نقولش من النوم نلاقي صينيه الفطار موجوده على السرير. ندي فرصه للمعده انها تشتغل، ندي فرصه للمعده انها تتقبل الاكل. بنقول لو سمحتي امضغي الاكل جيدا، لو سمحتي تناولي الاغذيه المليئه بالالياف الطبيعيه. مليئه بالالياف الطبيعيه بنقول الخضروات، بنقول الخبز، بنقول الاكلات سهله الهضم. سهله الهضم. تمام. معانا الاستاذ مينا كميل من نادي وادي دجله بيسال، مراته في ال3 شهور الاولى بدات في نهايه الشهر الثالث انه رجليها بتتورم من تحت، فبيسالنا هل سبب الورم ده هل هو ضغط المشيمه او ضغط البطن الحامل على الاورده والشرايين اللي نازله فادت الى التورم، ولا هل هو سببه حاجه ثانيه في داخل الجسم؟ نتمنى نعرف اسباب تورم تورم القدمين، وهل هو نوع من انواع تسمم الحمل؟ قد يكون فعلا تسمم الحمل له دور في موضوع تورم القدمين. نعرف من سعادتك بقى اعراض تسمم الحمل ايه عشان نبدا بقى نخاف ونقلق ونبدا نشوف الدكتور طبعا لازم. بدايته. جميل سؤال طيب جدا. تسمم الحمل لو فصلنا فيه هنقول انه من الاشياء الشائعه التي تحدث في كثير من الاحيان مع النساء الحوامل. تسمم الحمل اعراضه ايه؟ او البري اكلامزيا بنقول بصاحبها اعراض معينه زي ارتفاع في ضغط الدم فوق 140 على 90، ولازم يكون قياس ضغط الدم مرتين في اليوم، بين كل مره والثانيه 6 ساعات على الاقل، للتاكد ان ده فعلا ارتفاع في ضغط الدم. العرض الثاني وجود البروتين في البول او الزلال. تمام. ثالث حاجه بيكون في تورم في الوجه او تورم في القدمين واليدين. طبعا في هذه الحاله لو تاكدنا انها تسمم حمل بري اكلامزيا لازم نعالجها علاج طبي، مش هيبقى كافي معاها العلاج التغذوي. قدمين فقط بنصحها بالتقليل من الملح في الطعام، كثره شرب السوائل، لان الملح هو اللي بيؤدي الى تراكم الماء تحت الجلد ومن ثم حدوث التورم. تمام. عندنا سؤال بتسال عليه الاستاذه هناء صلاح محمد شافع من اسيوط، فبتقول مشكله بعض الازواج او مشكله بعض الزوجات انه في المرحله الاخيره بيجي لهم صداع كبير جدا مع هرش في الجسم اثناء فتره الحمل او ال3 شهور الاخيره، او بيسموها اللاست تريمستر او ما قبل الولاده مباشره. فهي ايه اسباب الصداع او كلف الحمل ممكن يجي اللي هو الهرش وبعض بيسموها وحمه وبيسموها بعض الاشياء اللي بتسبب نوع من انواع القلق للست. تمام. برضو دي من احد المشاكل المتكرره اللي بتقابلنا باستمرار، وبننصح دايما السيده الحامل الام بالنظافه الشخصيه. لازم حته الاستحمام، حته النظافه الشخصيه، حته شيء مهم جدا، شيء بيحميني وبيقيني من هذا العرض او هذا المشكل. نظافه الاكل، لازم بغسل الاكل جيدا لتجنب حدوث حساسيه من اي نوع من انواع الطعام. تمام.
ممارسه الرياضه كذلك يوميا بتحسن الاداء الجهاز عموما واداء الجهاز الهضمي. ممارسه الرياضه زي ايه مثلا؟ هل رياضه خفيفه زي المشي؟ المشي يوميا بنقول من تلت لنص ساعه يوميا، او ممارسه السباحه 20 دقيقه مرتين او 3 في الاسبوع. تمام. ماشي. عندنا بقى الاستاذ نادي سمير من نادي وادي دجله بيسالنا سؤال مهم وحساس جدا. بيقول لو واحد عنده التهاب الكبد الوبائي سي، هل ممكن يعدي مراته؟ ولو لا قدر الله حصل معاها حمل، هل الطفل ممكن يتعدي ولا لا؟ وخاصة معلومة للسادة المشاهدين، حوالي 15 مليون إنسان يعاني من التهاب الكبد الوبائي سي في جمهورية مصر العربية. وللأسف الشديد علاج التهاب الكبد الوبائي سي من أصعب أنواع العلاجات، لأن الفيروس إلى الآن لم يتم اكتشاف علاج قاضي نهائيا على هذا المرض. مجرد بس ان احنا بنحاول نحد ونحد من انتشار المرض او من كفاءته او حيويته او نشاطه، مجرد احنا بنوقفه. لكن الى الان يقال ان بعض الادويه الان تساعد على العلاج بنسبه حوالي 60% فقط. طبعا عشان نوصل لدرجه 100% لسه الى الان لم يتم اختراع اي دواء لالتهاب الكبد الوبائي يعالج بنسبه 100%. فبنسال السؤال اللي قلته لحضرتك يا دكتور محمد، نتمنى اجابه شافيه، وخاصه ان حضرتك طيب. من ضمن تخصصك الامراض الباطنيه والكبد والتغذيه. تمام. طيب اولا بندعو بالشفاء لكل مرضانا الاعزاء مرضى التهاب الكبد الفيروسي سي. اصبح مرض متوطن في البلاد، مرض بيتفشى. وكمان اثناء حديث حوارك احنا معانا كمان في الكنترول هيعدوا لنا فيديو عن التهاب الكبد الوبائي سي، يا ريت نعرضه كده والدكتور محمد يتكلم عنه في عجاله عن ايه التهاب كبد وبائي سي. تمام. طبعا التهاب الكبد الوبائي سي من اخطر دي الاعراض بتاعته على مع مشاكل الكبد. اتفضل دكتور محمد. طبعا بيحصل بعض الاوقات او الحالات تليف في الكبد، تضخم في الكبد. طبعا التليف والتضخم بيؤدي الى ان الكبد مش شغال بكفاءه، في مشكله في الهضم مع العيان، قد يحدث استسقاء، البطن بتبقى مليانه ميه، وظائف الجهاز الهضمي عنده كلها، لان الكبد كما نعلم جميعا هو مسؤول عن الهضم للمريض. المريض بيجد طبعا زي ما احنا شايفين ده حاله استسقاء التشنج ده اللي بيحصل. ده اساسي اتكلمت عنه حضرتك من شويه. بالظبط. حاله ممكن يرجع دم فعلا زي ما حضرتك بتقول. حياه المريض اثر على الكلى. بيأثر طبعا على الكلى، بيأثر على التنفس. طبعا نفسه بطيء جدا، مش قادر ياخد نفس، مش قادر يمارس حياته بشكل طبيعي. مرض متوطن، مرض يعني نسأل الله سبحانه وتعالى انه يشفي جميع مرضانا ومرضى المسلمين. كنا قلنا السؤال بتاع حضرتك هسألك بقى السؤال الاهم انه عندنا مشكله بيسأل فيها طبعا نسبه الناس المصابه بالتهاب الكبد الوبائي سي او الايدز. تمام. هل يجوز يتجوز؟ ولو تزوج هل الفيروس ينتقل؟ او الام لو هي تعاني من التهاب الكبد الوبائي او تعاني من الايدز، هل لا قدر الله اذا حصل حمل، هل الجنين يتوقع ان يصاب بالايدز او بالتهاب الكبد الوبائي؟ تمام. هو طبعا عايزين بس نفرق سؤال مهم جدا. سؤال مهم جدا عريضا. طبعا سؤال مهم جدا، لكن عايز افرق ما بين الايدز وفيروس سي. الايدز طبعا بينتقل عن طريق السائل المنوي، فلو طبعا مش هنقدر نمنع حد من الزواج. لو حد هيتزوج يقبل على مرحله الزواج وهو يعلم انه مريض ايدز، بنقول له حضرتك استخدم العازل الطبي لمنع اختلاط السائل المنوي ب او منع حدوث حمل، لان الحمل في الحاله دي بينتقل للمراه وللطفل. اما فيروس سي فهناك قولان. تمام. بنتكلم ان مفيش يعني كلام قاطع هل الطفل الام الحامل التي تحمل فيروس سي بينتقل منها للجنين او لا. بيقولوا قد يكون الفيروس ناشط فبينتقل، قد يكون غير ناشط فلا ينتقل، لكن في كل الاحوال بنقول يعني تتوكل على الله، وما دام ما فيش قول فصل في الموضوع ان شاء الله ربنا يحميه ويكون ما فيش مشكله بالنسبه له. ان شاء الله. دكتور محمد شاكر افضلك يا فندم على الاجابه الجميله دي. لكن احنا طبعا الامل في الله موجود، ان كل شيء خلقناه بقدر. الله سبحانه وتعالى اذا شاء للمريض انه يصاب هيصاب، وان شاء له لا يصاب فلا يصاب. ونتبع قاعدة الرسول صلى الله عليه وسلم: تباعدوا تصحوا واعفوا تستعفوا. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: تخايروا لنطفكم فإن العرق دساس. أو كما قال النبي الأمي الكريم: طبيب القلوب وطبها. سؤال تاني جاي لنا من فاطمة مختار محمد حربي من طمة سوهاج على ما أعتقد، وبتسأل حضرتك سؤال وبتقول لك: يا دكتور محمد، هل المرأة الحامل في بداية الحمل تاخد نفس كمية الكالسيوم والحديد؟
هي نفسها اللي بتاخدها في نهايه فتره الحمل؟ وهل نسبه الكالسيوم في بدايه الحمل زي نسبه الكالسيوم اللي هتحتاجها بعد الولاده في الرضاعه؟ سؤال هايل جدا فاطمه، انا احييها على السؤال ده. لو اتكلمنا عن المعطيات او المحتويات الغذائيه عموما للمراه الحامل، بقول انها في النص الاولاني من الحمل بتكون نوعيه الاكل اهم من كميتها، لكن في النص الاخير من الحمل بتكون كميه الطعام، كميه الغذاء للحامل اهم من نوعيتها. بمعنى ان انا لو باخد في بدايه الحمل او بقول هنزود المحتوى الغذائي للمراه، بقول حوالي 150 سعر حراري في بدايه الحمل، بيتضاعف ل 300 سعر حراري تقريبا في نهايه الحمل. تمام. لو بتكلم عن الكالسيوم، بقول ان الكالسيوم لا يختلف من بدايه الحمل لاخره. ده معانا برضه فيلم تمام. تفصيلي يا دكتور محمد، معذره للمقاطعه طبعا. لكن هنكمل ان شاء الله. نشوف شكل الكبد اهو، هو مصاب طبعا بالتهاب الكبد الوبائي، دي اشعه تلفزيونيه موجوده. علق لنا عليها يا دكتور محمد. طبعا انا بحيي القناه والفريق الاعداد للاهتمام بحالات الكبد، تحتاج حلقات وحلقات للتحذير والنصح وتوضيح الكبد من المشاكل التي لا يعني نستطيع ان نكف الكلام عنها ولا الحديث عنها. الكبد طبعا دي مراحل تضخم الكبد، دي مراحل تضخم الكبد اللي بتحصل في المريض من بدايه تعرضه للاصابه حتى تفاقمها ووصولها لحالات حرجه. تمام. خلاص كده. معانا كمان طبعا الاشعه التلفزيونيه اللي بتوضح الكبد والتهابات الكبد المشكله الكبيره اللي بتحصل، ان بعض الستات او النساء الحوامل بيعانين من حاجه خطيره جدا جدا، ارتفاع انزيمات الكبد اثناء الحمل. دي حقيقة. هل من مشكله بتمثلها هذه المرحله في ارتفاع انزيمات الكبد اثناء الحمل وداء الصفرة لا يعني لو يعني لازم طبعا بنشخص حاله المراه. انا كان عندي مريض شخصيا حصل له نفس القصه دي. كان اثناء فتره الحمل وخاصه في المرحله الاولى زادت انزيمات الكبد اللي بيسموها التو است اللي هو الاس جي بي تي والاس جي او تي، مما ادت الى انه الدكتور امره انه يعمل انهاء للحمل قبل ميعاد الولاده. علشان خاطر اثرت عليه وعملت ايه مرض الصفرة عنده في الجسم. فايه الخطوره بتاعتها؟ ممكن تعمل تشوه لا نعرف الاول الى تخلف عقلي للجنين. هو طبعا يعني شيء طيب ان احنا نتعرض لحاجه زي كده، لكن لازم اشخص الحاله الاول. هل اعرف هل ده شيء حصل نتيجه فيروس حصل معين، نتيجه اكله اكلتها ملوثه ادت بيها مثلا لفيروس ايه مثلا من الفيروسات الكبديه. نعرف الاول ما ننهي الحمل. طبعا الاجراء اللي خده هو يعني اكيد واثق هو عمل ايه، لكن ما اقدرش اقول ايه المشكله، لان دي حاجه انديفيدوال، حاجه شخصيه. لكن مع الفحوصات تعرف ايه هو السبب اللي ادى الى ليس الحمل لوحده بيرفع انزيمات الكبد ولا بيسبب صفرة. طب لا يفوتنا ان نتكلم او نتحدث عن السمنه والحمل. تمام. هل السمنه تعوق الحمل؟ السمنه من مشاكل العصر، يعني لو اتكلمنا عن السمنه برضو من الحاجات التي يعني نود ان نفرد لها حلقات وحلقات وحلقات. تمام. المشكله كبيره جدا. مشكله السمنه للام بالذات انها بتعرض الطفل لانه فعلا هو كمان يعاني من السمنه فيما بعد. الطفل قد يعاني من كبر الحجم، ماكروسوميا، دماغه يبقى كبير، وزنه يبقى كبير. هذا الطفل وهذه الام معرضين لمرض السكر. تمام. لامراض الضغط. مشكله طبعا السمنه بنقول لكل ام هتحمل بتفكر في الزواج لو سمحتي اوصلي للوزن المناسب لحضرتك حتى لا تضري بصحتك وصحه الاسره وصحه الطفل اللي بنتكلم عنه، طفل المستقبل، الطفل اللي هنبني عليه اجيال قادمه، الطفل اللي يكون نواه لبناء مجتمع قوي. تمام. زي ما عندنا السمنه بتؤثر على الحمل، عندنا مشكله دايما بنقول عليها مهمه جدا جدا. هل النحافه ايضا تؤثر على الحمل؟ اكيد طبعا. النحافه من المشاكل التي لا تقل خطوره ابدا باي حال من الاحوال عن السمنه. السبب هل هو النحافه ام سوء التغذيه؟ النحافه لها اسباب كتير، في نحافه اوليه وفي نحافه ثانويه. يعني ايه نحافه اوليه؟ يعني وبرضه كان ليا الشرف في هذه القناه ان افردت موضوع كامل ولقاء كامل عن النحافه. بنقول النحافه الاوليه والنحافه الثانويه. النحافه الاوليه هي البني ادم اللي اتولد نحيف بيقولوا عليه عظمه صغير، عظمه قليل. تمام. جلد على عظم. جلد على عظم. مش جلد على عظم قوي، بس عظم قليل اللي هو ايه ما بيتكسيش لحم قوي. يسموه سفسوف او سفروت. بالظبط.
فالنحافه الاوليه مفيش منها مشكله ما دام مفيش اعراض، مفيش امراض، ما بيشتكيش من وهن، ما بيشتكيش من ضعف، ما بيشتكيش من اي مشاكل صحيه، فهي نحافه مفيش منها اي مشكله، وان شاء الله يعني هيعيش حياه صحيه سليمه. لكن النحافه الثانويه هي النحافه المقترنه بامراض، نحافه مقترنه بنقص في الحديد، نحافه مقترنه بنقص في كثير من الفيتامينات، فيتامين ب، فيتامين سي، فيتامينات كثيره جدا، امراض القلب، امراض الشرايين، امراض الجهاز الهضمي، الالتهابات، الديدان المعويه. هذه طبعا نحافه لابد ان تعالج عشان ابني تستطيع تحمل جنين في بطنها، تستطيع انها تديله الغذاء المناسب. لازم طبعا اعالج النحافه اولا سواء كان. طيب واحنا دايما بنقول حتى النحفاء لازم يتغذوا كويس عشان تقدر الست اذا حصل لها حمل تكون قادره على العنايه بالطفل وتغذيه الطفل وعشان ينتج طفل سليم. كذلك عندنا السمناء يجب ينزلوا لوزن اقل من 80 كيلو. معظم اطباء النساء والولاده اللي بيحاولوا يعملوا IVF اللي هو بيسموه الايه التلقيح الصناعي، بيسال الست لو وزنها زاد عن ال 85 بيفشل، فلازم تنزل عن ال 85 وبرضه عن ال 80 يكون افضل عشان يحصل لها تلقيح صناعي وتحمل. واحيانا بنعطي بعض ادويه السكر مثل ماده الميتفورمين اللي بيسموها جلوكوفاج وسيدوفاج 500 و850 و1000 مللي جرام عشان التخلص من الدهون الفوق مبايض في حالات الBCO او بيسموها بوليسيستيك اوفري او الاكياس الموجوده فوق المبيض للتخلص من الدهون عشان يحصل لها حمل. لا يفوتني طبعا لما ذكرت طبعا حبوب السكر يجب ان اتكلم عن تغذيه الحامل المريضه بمرض السكر. جميل. بس انا ليه بس تعليق على الميتفورمين. هو الميتفورمين اذا كان له علاقه بحاله الBCO او التلقيح الصناعي كBCO كنساء، فده انا شيء انا ما تدخلش فيه، مش تخصصي. لكن اذا كان له يؤخذ عن طريق بهدف التخسيس فيعني قد اعترض قليلا. انا ما بحبش استخدام الميتفورمين في حالات التخسيس. الميتفورمين لعلاج مرضى السكر. ننتقل ل مريضة السكر الحامل. مريضة السكر الحامل تنقسم إلى قسمين حسب علاجها، لو بتاخد انسولين أو بتاخد أدوية. لو بتاخد انسولين لازم تراجع طبيب السكر بتاعها أو طبيب التغذية، لأن بنقسم لها. وأسف يا دكتور محمد اللحظات الجميلة تنتهي بسرعة. لقاؤنا شيق مع أخونا وحبيبنا الدكتور محمد عبد الفتاح طه، أخصائي الأمراض الباطنية والتغذية بالمعهد القومي للتغذية. هل نأكل لنعيش أم نعيش لنأكل؟ تلك هو السؤال. فمن كان همه في بطنه فقيمته ما يخرج منه، ومن كان همه في عقله فقيمته ما يخرج منه، كما أمرنا الرسول صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس يا أيها الناس، يا ريت نعدي، يا ريت نمر، يا ريت نرجع لأحاديث نبينا صلى الله عليه وسلم. بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لابد فاعلا فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. أعزائي وأحبائي المشاهدين، مشاهدين قناة الصحة والجمال، لا نملك في نهاية حوارنا وحديثنا إلا أن نقول لكم سعدنا بكم، ونرجو أن نكون قد أسعدناكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاؤنا الأسبوع القادم إن شاء الله رب العالمين، برنامجنا الصالون الطبي. للتواصل مع قناة الصحة والجمال، الموقع الرسمي للقناة www.صحة.tv، ويمكنكم مشاهدة برامج القناة على صفحة القناة على اليوتيوب www.youtube.com/الصحة channel، وتابعوا صفحتنا على الفيسبوك www.facebook.com/الصحة tv، وعلى تويتر www.twitter.com/الصحة tv.